اللي كنت اراقبه 24 ساعة هسه ما عندي حيل اذكر اسمه. اللي كنت افتح تليفوني كل دقيقة حتى بس اشوفه متصل او لا، هسه اذا متصل او ما متصل ما يهمني. اللي كنت اترك الدنيا بس حتى اشوفه 5 دقايق، هسه اذا شفته اصلا ما اعرفه. اللي كنت شايفته اقرب شخص الي وازعل اذا غاب عني يوم، هسه احمد ربي انه راح. اللي قلت له ما اقدر اعيش دقيقة بدونك، صار هواي عايشة بدونه. دوام الحال من المحال. نادرين اللي ظلوا ويانا بكل مراحل حياتنا، والبقايا كلهم فترات مبعوثين من الرب.